ألا يدوم في الدنيا حتى لا يكون الحزين حرضا أو يكون من الهالكين. كذلك لا يكون فيها فرح حتى لا تقول له الفرح أو تضر فتقع في الأمر. وتلك الأيام يداولها الله بين الناس. وإن كان ثمة حزن بانتهاء هذا الشهر المبارك، وإن كان ثمة حزن بانتهاء هذا الشهر المبارك، فهو حزن مفرغ في جنب الله الذي لم يطعم فؤاده من مائدة رمضان إذ سبقه فائدون وهو أسير قوته والأبيض. وإن كان ثمة فرح فهو فرح الطائع الذي نهل فؤاده من معين هذا الشهر حتى ارتضى من عبد مراده وكان مع العتقاء من النار. ثم احذروا رعاكم الله أن يحملكم فرح العيد على إقبال ما تعيشونه من تبعات جائحة الوباء الجاثم، فتقعون في التساهل إن الحسنات بالسيئات ذلك ذكرى للذاكرين. وإن فيما بقي من شهركم فرصة أخرى للمطيع أن يتزوج وللمقصر أن يستدرك، فإنما الوفاء والمؤمن غير وليس للفضل إلا الساعة التي هو فيها. فليكن من صحته ومرضه وبحياته وموته، إذ ما هو في الدنيا إلا كدليل أقعد سبيل، ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله تعالى. وإننا نعلم جميعا أن أكثر الناس لا يستطيعون القبل، فهذه هي طبيعة البشر. لكن الذي من يوفق هو من يستحضر في نفسه أن القبل التي إذا أعطت بها عن امتنان الطاعات تعرف من عوالم الطريق